Bon، السلام عليكم خاوتي، حبيت ندير فيديو للشيخ هذاك تاع تاكل الدجاج. هذا فيديو ليك انت. الحاجة الاولى نقول لك بكلام ربي، بسم الله الرحمن الرحيم، وما من دابة تسير على الارض ولا طائر يطير بجناحيه الا امم امثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء. الحاجة ذاك الا تصح في كلمه، حاجة الاولى، ها هذاك اللي قتلته وضربته نتايا بالمطرق وكاع هذا كيما انت وانا، امم امثالنا. هذوك الحيوانات عندهم حق علينا، راك فاهم؟ هذوك انا نستنفعوا منهم، واذا كانوا في حمايتنا عندنا حق عليهم. ما تنساش باللي كاين امراة دخلت الجهنم في قط، وكاين راجل دخل الجنة في كلب، راك فاهم؟ وهذو قصص اسرائيليات، وسقسي عليهم الى عندك ال niveau باش تقراهم. حاجة deuxième، مور la vidéo تاعك الكارثة هذيك اللي بهدلت بينا ال monde كاع شافها ال monde هذاك، نشوف واحد كحلوش قابض معزة بالسقله، و la façon de parler تاعو كيما تاعك تاكلي. لا لا، ها نشوف واحد الحمار ثاني، حاجة الحمار، راك فاهم؟ قابض حلوف marteau على الراس والدم يسيلو هكا، زعما كي حلوف وما ناكلوش وحرام نديرو له هكذا. لا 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 صاحبي، تسمح لي، راك فاهم؟ قابيل قابيل كي قتل خوه هابيل في وقت كي كان سيدنا ادم، قابيل كي قتل هابيل، راك فاهم؟ اول من سن سنة القتل هابيل. عباك بلي يتحمل الوزر تاعو اليوم، يتسمى اليوم رانا 2015، هذه صرات depuis X temps. كي يقتل واحد واحد شكون يدي الاثم تاعو؟ قابيل يدو. الرسول صلى الله عليه وسلم واش يقول لك؟ يقول لك من سن سنة سيئة كان له وزرها ومزره من عمل بها، ومن سن سنة حسنة كان له أجرها ومن أجر عمل بها. يا الحاجة، أنا نقول لك حاجة، أنت إن شاء الله تاكلك النار. إلا هو أكل الدجاج، أنت تاكلك النار إن شاء الله، راك فاهم؟ parce que نتايا راك دنيت الحاجة ربي وصى عليها في القرآن، وما من دابة على الارض ولا طائر يطير بجناحيه الا امم امثالكم. انا وجعني قلبي كي شفت هذاك الكحلوش يضرب بالسقله، وجعني قلبي، راك فاهم؟ كي شفت هذاك البغل هذاك قابض الحلوف marteau على الراس والدم يسيل كاع. انا ولادنا كي يشوفوا les images هذو كيفاش؟ ها طلع عندنا des générations كاع agressives. يا النهار ميك خليتو كاع الناس، خليتو les jeunes الموهوبين، خليتو الناس مثقفه، خليتو العلماء، خليتو الناس اللي تهضر على صوالح الحق وتهضر على الاخر، رايحين لي الاحمر طالعين له راس الجبل، راك فاهم؟ الشو ما عندوش رايحين له وجايبينه لي ومكامرينو، راك فاهم؟ والاخرى داتو مع باليش وين في الكباري يسطح على كبرو شيبة النار، رايح للكباري يسطح وتاكل الدجاج والراي وكاع، وراكم رايحين بها. يرحم بابكم. انا نقول لك حاجة، نتايا اللي درت هذاك الفيديو واللي كاميرا في زوج، اقسم بالله العلي العظيم، والله غير عند ربي غير تتحاسبوا على هذاك اللي كلا لك الدجاج هذاك. والله غير عند ربي غير يوقفك ويقول لك عليك تاكلني هكذا، راك فاهم؟ والناس اللي راهي تقتل في les animaux، يشوفوهم يقولوا في الحيوانات bêtement هكذا وبالصفه هذيك. حنا مسلمين، حنا عندنا دين، حنا عندنا اخلاق، راك فاهم؟ الرسول عليه الصلاة والسلام يقول لك وما بعثت الا لاتمم مكارم الاخلاق، راك فاهم؟ انت تاكل ان شاء الله تاكلك النار ان شاء الله يا ربي، ماشي تاكلك النار ان شاء الله يا ربي، كي يبدا يشعل فيها انت الاول تاكل حطب جهنم، فاهم؟ وخلونا من الخرطي هذايا وطلعوا ال niveau شوية، راك فاهم؟ انا كلاني قلبي درت الفيديو وما نندب عليه هذاك تاكل الدجاج. انايا ان شاء الله تاكلوا النار.